السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سيداتي سأقدم لكم كيك الحمار الوحشي أو الرخامة. هذا هو الشكل ديالها، كيجي رائع المذاق والشكل كما ترون. إلى عجبتكم تبعوا المراحل. إليكم المقادير. غادي نحتاجو 3 بيضات، كأس سكر سنيدة سكر خشن، كأس من الماء، كأس إلا الربع زيت المائدة، واحد الياغورت طبيعي بنكهة الفاني، كأسان ونصف دقيق، كيس فاني، ملعقة من الخل، ملعقة ونصف من الكاكاو، 3 ملاعق صغيرة من baking powder أو 3 أكياس من الخميرة الكيميائية. غادي نبداو الآن على بركة الله. إليكم الطريقة. وضعنا هنا 3 بيضات، السكر غادي نضربو مزيان البيض والسكر. الزيت، الماء، الياغورت، فاني، الخل، إضافة الدقيق المنخول شيئا فشيئا، الآن سأضيف نصف كاس آخر من الدقيق، يعني غادي تهز لينا 3 كؤوس دقيق. آخر مرحلة الخميرة. الآن غادي نقسمو الخليط ديالنا على 2. نضيف الكاكاو الكمية الثانية اللي قسمنا على 2. الآن بعد ما ندمج الكاكاو مع الخليط ديال الكيكه ديالنا، هذا المون ديالنا اللي دهناه بالزبده والدقيق وعملناه في المجمد باش ما يلتصق لينا الدقيق بالكيك. الان غادي نبداو على بركة الله. غادي ندخل الكيك ديالنا الفران، درجه الحرارة 200 درجه، مده نصف ساعة. هذا هو الشكل النهائي سيداتي كما ترون، كتجي رائعة ورطبه. كنتمنى تجربوها وما تنساوش الاشتراك معي في القناة ليصلكم مني الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.